أخبار الشعب. مدد لكل أعضاء شبكة الوقاية على تنظيم هذا الحفل، وأرفع القبعة لأبو مجدولين صاحب الكتاب، فتحية لك وتحية لكل المنابر الإعلامية الإلكترونية والورقية. يوم ليس كباقي الأيام بهذا الفضاء الجميل، الجمعة 20 يناير 2023 هنا مباشرة بمقهى قصر السعادة. فتحية للمنسقة الأستاذة لالا سميرة الجودي والأستاذ لالا نادية العشيري، ومسير هذا الحفل منى أحمد الرجواني والفنان وكل الفنانين. فلست عبد ربي محرر صحفي بمنبر إعلامي إلكتروني وورقي مغرب المواطنة ومتعاون منذ زمان مع المنبر، فلست ناقدا ولا أديبا، لكن ميال للثقافة الأدبية والفنية. كتاب بوح من خلال قراءات أدبية للدكتورة الطنجاوية لالا نادية العشيري والدكتور عبد الناصر، ومسير الحفل الفني منى أحمد الرجواني، والمهتم والمثقف والمفكر والمهتم بالشأن الثقافي منى أحمد الرجواني، وكذلك الأستاذة لالا سميرة الجودي. فهذا الكتاب يعد بوح الرجل المثقف والمفكر صاحب الكتاب بوح متعدي أبو مجدولين، فهو كتاب ضخم، عمل إبداعي جيد قدم فيه رؤى إنسانية، تجربة لم يتغير أي شيء منذ بداية ونهاية كتابته، كما عبر صاحب الكتاب. عالج صور عديدة كما عبر منى أحمد الرجواني، صورة الموت والحياة، فيما حينها تنعدم قيم الجمال والخير والحياة. هل يطرح الكتاب إشكالية الانتماء المضاد في حياة أبناء هذا الجيل التائه الذي يعاني وقد تأثر بالمعلومات التي ينبغي توظيفها في مجال الدراسات بدل التفاهات؟ فهناك صور، حتى لا أطيل كما جاء على لسان المسير هذا الحفل الثقافي، هناك صور لمشاهد عديدة. فهل هذه المشاهد في الكتاب هي واقعية؟ هي تعالج قضايا؟ فمزيد من التألق والنجاح لصاحب الكتاب سيدي شخبال سيدي محمد أبو مجدولين. الكاتب يعني مغمور باقي صغير، وبالتالي على ان الاخ محمد شخمان عنده واحد الوعكه صحيه وما حضرش، وكنا موجودين له على اساس ان المداخله ديالو كانت عنده الشهاده ديالو التقديريه ديال المشاركه. الان حنا كنستغلوا الفرصه باش نعطيوها له في هذا الحفل هذا، وحنا جد فرحانين على اننا كنتواجدوا معاه. الاخوان في المكتب التنفيذي من الرباط راه ماشي غير فرحانين بزاف، والان كيتمناو على انهم يقراو الكتاب ديالنا. اذا نعطيك هذه الشهاده. اللي بغى ياخذ شي نسخه باش يوقعها له السي محمد شخمان مرحبا، وعلى نغمات ما يعطاو شي واحد ديال. مساءكم سعيد بهذا اللقاء البهيج، بهذه الوجوه
التي لها مكانة في الساحة الوطنية والدولية والمحلية. وجوه حضرت هذا اللقاء أدباء وشعراء وفنانين وكتاب وباحثين، يعني شيء مفرح ومبهج بمدينة مكناس أن تكون لما بهذا الحجم وبهذا الثراء الفكري والأدبي وبهذا الرقي الفني وبهذا الرقي الإنساني. بوح متعدد هو كتاب عبارة عن بوح، ليس كتاب بحثي بالدرجة الأولى، وإنما هو تفاعل مع قضايا وطنية مرت في الثقافة وفي العمل الجمعوي وفي حقوق الإنسان وفي المواقف الإنسانية عامة، وهو مقدمة لكتب أخرى يفتح الشهية. وتعدد فيه البوح كي تتعدد تتماته فيما بعد، وهي في طور الإنجاز، فيها الذي سيظهر قريبا وفيها الذي يظهر بعد مدة متوسطة. الإخوة الصحفيين قاموا بمجهود كبير، وهذا دورهم في نشر الثقافة في الأوساط الشعبية وفي أوساط عموم المغاربة، لأنه لا وجود لتطور حضاري لأي بلد دون ثقافة، ولا يمكن نشر الثقافة إلا عبر حامليها والصحفيين جزء أساسي منهم. شكرا لكم، نتمنى أن تكون لقاءات أخرى ثقافية للتواصل ولنشر ثقافة التنوير في بلادنا العزيزة. جريدة أخبار الشعب، من الشعب إلى الشعب وصوت الشعب. قبل ما تخرجوا ما تنسوش ديروا لايك وابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد مع أخبار الشعب.